Il a dit, il a bossé. ما شاء الله على هذه البطات. ها كتسمعوا الصوت ديال اللغة الصينية. شو المناظر جميلة، لاغاميو فيها صراحة مناظر جميلة، قريبة بزاف لتولوز، داخل تولوز. كيجيو لها الناس زعما بزاف من جميع أنحاء تولوز، نقية ما غير متسخة. هالي كاين الباركين على برا، باركين كبير كيهز بزاف السيارات. هادي تشواو مزيان، قربت توجد. هذا واد لاغامي، وهنا هذا الواد فهو مثل البحر، لان مصوب فيه او صايبين داروا فيه لو صابل على قبل الدراري الصغار باش يقدروا يعوموا، الناس الكبار حتى هما يتبحروا باش يتبردوا. حنا ها انتم باركين وسط الصخر، وسط الماء، الصخر هو داير بينا. غيبانوا لكم رجلينا وسط الماء.
منظر جميل في هذا الحال سخون. ما كرهناش كل شيء يكون معانا هنا يتبرد يستمتع. وقال خويي البارح كولومبيا لقاو كامل الله يسلمك كولومبيا واحد خويي لقاو خويي Parce que sinon je me dois régaler là, ça va m'enfuir. Ça va jusqu'à 4 heures du matin. Hein 9,50 12 euros, il a dit 12,50 €. وشحال دايره 12,50 دودي تيجي شحال 12 عرفتي شحال تتباع في انترمارشي